ولا صبت واحد في هذا الدار يساعدني انا. يا الدنيا، سي احمد يشكي كذاب، خاصو يروح ويروح يبهدل في روحه ويساسي ويضل يطرطق في الناس ويطلب على جالكم بركة بركم، فهمتني؟ وانتم الذر دايرين بيه ميست انايا مسخروا بيا الذر. كي تجي الطوموبيل تنسى. انت ما شفتيش اللون تاعها كيف داير، ما شفتيش الغزره نتاعها كيفاش، تقول الكورة خارجه من عينيها تقول. ايه برك انت ما تهضر عليها صح، خلينا منها. هاوني نعاود لكم، الموتور هو الصح ها؟ خلينا من الموتور نتاعك يا اخي، مخبي ما يبانش. لازم يكون صحيح، ردوا بالكم. انا الفايدة في الطوموبيل كي تكون شابه ومتحوفه، اما على الموتور كاين حسين جن في هاد الحوايج. جن في هاد الحوايج. ايه. بعد ما سلفنا الصوارد نروح نطلبوا الناس دوك يعاونونا. طبعا الحسين، الحسين عاقل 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 فوق اللازم. كاينه منها وما يعرفش يقول لا لا. حميد، نحب موتور يتمشى وحده بلا الحسين تاعها هذا. انا ندم لكم نهار، pas plus. تمشى نهار واحد ولا واش راك تهضر؟ ايا معليش، شو le moteur يتمشى وخلاص. انتم تحسبوا بلي راني قاعد نتمسخر عليكم انا، راكم غالطين انتم. تعرف علاش ما نشاتيكم هاد الكروسه l'occasion هذه؟ دوك نفهمك يا سي حميد. على خاطر الكروسه كي تكون قديمة تعود كي ديك النعجه المريضة، سمعت؟ السراقين دوك يجيو كل ال voiture ذاك يجيو يحوموا عليها قبل، يديروا لك ال repérage ذاك، ومن بعد النهار الاول هم يحوموا عليها، والنهار الثاني هم يقربوا شوي، سمعت؟ ابا النهار الثالث السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي قلعوا لكم ال pare-brise يدوه، يقلعوا لكم les pneus هذوك وكل يدوهم عليكم، ويخلوا لكم الشاسي وحده السكولات نتاعها décortication تاعك، يخلي لكم غير ال métallisé ديك. وحنا واش رانا نديرو؟ ما نخطوعاش بالعين. يا جماعة ربي يهدينا ويهديكم بركات. مازال ما جاوش. مازال. مازال. ما انت بار اذا يجيوك. اوه سكتنا. مش هذوك اللي ليه غنبانوا ليه؟ لا لا ماشي هما، ماشي هما. بابا وقيلا بحروا الدراهم وما حبوش يدخلوا للدار. كيف هذا يبحروا الدراهم؟ ماشي بحروا الدراهم، راحوا وخلاص. هو صح نقولوا شراو طوموبيل وراهم يحوسوا على شط البحر. مش شكون اللي قال لك راهم في البحر؟ شكون؟ قلت بالك وقيلا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. كيف يروح للديسكوتيك؟ تروح للديسكوتيك نضري تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلينا على الوالدين اماليك، دخلي دخلي وجوه الشر تبقوا فيا كي الجراد. مشتاقين كروسه بقى. هاي يا سيدي، لا كروسه لا دراري لا جد اماليكم، راح تاكل سيزي. دير دير تبهدل الجيران دير. te rends pas compte انت mais fortune كبيرة راهي في اللعب، 6 ملايين هاي راحت ضاعت. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل، ولا باه تديها رسمي من عندي. خلطي في جدي هنايا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت، ما هو بتات راحت الثلاثة دي بعد بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر. يا ربي لو كان غير يرجعوا ولادي. بحر بحال الطوموبيل، بحال عليها. طوموبيل طوموبيل بحال عليها. طوموبيل طوموبيل طوموبيل، شري الكروسه، هاي الكروسه. يا والله يا لو كان كاش ما يصير فيهم بعد الشر، يا والله غير ذنوبهم على رقبتك تتحاسبي انت.